هنكمل كده تدخيل بقية حالات التحميل من defined combination. احنا كنا اخر حاجة وصلنا لها اللي هي الاي 9 modify 9/10 الدد زائد 1 EQ x1. بس الدد دي مفروض الدد في كل حاجة، يعني الدد زائد اي حاجة دد، الفلور كفر، الوول، هنا كده الوول. تمام. الفلور كفر هتبقى ب9/10، اللود ب9/10، الوول ب9/10. اوكي، ناخد منها اد كوبي ونسميها مين؟ E10. دي كده نخليها ب1. اوكي، اد كوبي هنا كده E11 دي EX2 بس ب1. اد كوبي EX2 ب1. هنا كده اد كوبي 13. هنا كده EY1 ب1. اد كوبي 14 دي بتبقى ب1. اد كوبي هنا كده 15 دي ب1. EQY2 ب1. واخر حالة تحميل في الزلازل اد كوبي 16 دي مفروض تبقى -1. تمام. مفروض ان انا بعمل حالة تحميل تجمع كل دول في حالة الزلازل، اسمها مين؟ حالة تحميل الانفلوب. نعمل ايه؟ اد نيو كومبو ونسميها الانفلوب. تمام. دي بجمع فيها كل الايهات والالتيميت، يبقى E1 E2 E3 E4 E5 نفس E4 E6 هنا كده E7 اللي هي 6/1 دي. هنا 8 9 وE10 E11 12 13. بجمع كل حالات التحميل 14 15 16. واخر حالة بجمع مين؟ الالتيميت فوق اهي. دي حالة تحميل اسمها الانفلوب. يبقى تاني انا في الحالة دي انا جمعت كل حاجة. موديفاي هنا اسمها الانفلوب. تمام. اوكي باقي بس حالات تحميل مين؟ الويند لود. هندخلهم. الويند 1 برضو شوية معادلات كده. المفروض ان هي مين؟ 1.12% الدد زائد 1.28% اللايف زائد الويند اكس، يبقى 1.12% الدد. اد الفلور كفر ب1.12%، الوول ب1.12%، احمال الكاميرات ب1.12%. اللايف بكام؟ هنا كده اللايف لود بكام؟ ب1.28. الويند اكس ب1.28. هنا نعمل اد كوبي كده حالة تحميل الويند 2 دي كلها كده، بس مين؟ نطرح الويند اكس، ناخد كوبي الويند التالتة، الويند واي بس بموجب، ناخد كوبي الويند الرابعة بس دي بسالب. ماشي. بعد كده حالة التحميل 9/10 في نيو كومبو تانية W5 ب9/10 الدد، اي دد بقى 9/10 برضه. هناخد الفلور كفر اد كام؟ الوول ب9/10 اد اللود اون بيم ب9/10. وبندخل ايه؟ 1/3/10 الويند اكس. تمام. دي حالة التحميل الويند 5. اد كوبي الويند 6 مفروض دي كده بس -1 -1/3/10. اد كوبي 7. هنا الويند واي
ب1.3. اوكي اد كوبي الويند 8 -1.3. كده انا خلصت كل حالات التحميل. كان في حاجه بس نسيتها في الفيديو اللي قبل كده، ان انا مفروض في القلم، وده اللي بيميز الايتاب 19 جديد في القلم كده، لو انا دخلت عليها modify show probability، في حاجه هنا بعلم عليها تحت اسمها include automatic rigid zone area over column. ده كده معناها ايه؟ معناها لما بعلم عليها صح ان الايتاب هيحس بالعمود كانه قطاع مش كنقطه زي زمان في الايتاب القديم، فانا لازم اعمل علامه صح على دي كده. هنا كده في القلم modify برضو اعلم علامة صح عشان ايه الايتاب ياخد في اعتباره ان ده عمود. اوكي ده كده خلصنا حالات التحميل وكل حاجة.